هو. سيري ركزي على اهدافك وكولي الكلاص فهمتي وتزلقي في الطوبوكو وضحكي شويه، الهم والغم جايك جايك عمري قلبك بل كتصحابي الراجل دابا، الراجل راه طيبي عجني سيقي جفي، ها لحظه في الشهر اللي غادي تكون زوينه. مثلا العلاقه الجنسيه الرجاله باقيين ما كيعرفوش ليها، باش غتكوني فرحانه فيها انت. 70% ديال الرجاله ما بينهم وبين العلاقه الجنسيه الخير والاحسان، كيأدي الواجب الوطني، ما يسول فيك انت صاحبي انت زعما والو، باغي نقول في كل شيء هو عدو بالنقير، كل شيء بلاتي، كل شيء هو باغي يحكم فيه، مصيبه كحله والله العظيم. نعاود لك تبكي ثاني تعليق. هيا راه كيعانيو مساكن الدنيا، عيالات تكون يدويو ناري ناري ناري، الرجاله يبقاو حالين فيهم بعلمك. عرفتي لو كان المرأة عندها القدرة تدوي، قسما بالله حنا تندخلوا في القوادس ونسدوا علينا غنحجموا والله. حيت دابا نقول لكم واحد القضية وخاصها توصل لهاد القضية وخاصها تبارطاج. بالله عليك الراجل اللي كيدير علاقة جنسية وهو خانز مع مرته، اش بغيتي توصل ليها؟ واش اخباركم هادشي؟ كاين اللي كيطلب علاقة جنسية وهو ما عيمش، جاي من الخدمة داير بحال الجرو، هذيك راه علاقة مقدسة ياك، عندك فيها حتى الاجر لا حتى هي، ايوا عطيها صوابها وتنقى وتقاد، فمك خانز وانت غادي جاي عاد فين غادي؟ وراه ما تقدش تقول لك هادشي، راه ما تقدش تقول لك، الا قالته لك مصيبه كحله، يا غتخلي دار بوها، يا غتجري عليها، يا غتوقع في شي حاجه كارثيه، والله ما يقولوا كمال الباشا وتبارطاجيه لك فهمتي، وتقول لك اشو هذا اش كيقول، هي ديما حتى هي ضدي، هذا شو اش كيقول تا هو مسقي وتدخل لك القالب عبر الريط. لا خويا لا، العيالات راه كيبغيو الراجل نقي، هذه معلومه خاصها توصلكم وتامنوا بها، ما تبقاوش هيماجيين مع عيالاتكم. المراه هي كتعدف، المراه ما تقدش تقول لك لا، ما تقدش، ولكن لا يرضي عليك، انت صاحب المفهوميه ياك، والله يسهل عليك. يلا يلا قاد راسك شويه وقاد امورك، وما تبقاش هيماجي، هيماجي في ماكلتك، هيماجي في هضرتك، هيماجي في صوقانك، هيماجي في نعاسك مع مرتك. فين غادي؟ فين غادي؟ ايوا حنا غنتمناوك، حنا راه نعاود لك تبكي، راه تا هي راه لا حول ولا قوه لها، كون جات شي ورثه تا هي راه ما تشوفش فيك، فهمتيني؟ يلا ال message راه وصل، عيالات راه كيتشكاو فهمتي؟ شغلك هذاك، خدام ولا ما خدامش شغلك هذاك، الله يرضي عليك. من دخل الدار سير دوش، راه كلشي ولا دابا راه الدوش المسخون ولا روبيني، طق ها هو الشوفو، غسل راسك وروي عليك فوطه حتى بحال البشر، وجلس وتصنت لعظامك فهمتي، وتولي تتبان سيد الرجال، ما جات لا بفلوس لا بوالو، اللي نقي نقي والله واخا يكون ما عندوش عشا ليله نقى بوحدو ومسخ بوحدو فهمتيني. وعيب صاحبي عيب، تمصنن ومش كتشمش ريحتك، فمك خانز ما كتشمش ريحتك. ودابا الغريب في الامر اشناهو؟ هو ان مرتك ملي كتقول لك راه فمك خانز كيبقى فيك الحال، كضطر مسكينه حتى هي كتقول بعره وطليتها خليني والله ما نشم، كيبقى فيك الحال ما كيعجبكش الحال. واللي ما قالتش لك مرتك الامور السلبيه فيك، شكون اللي غتقول لك؟ صاحبتك؟ شكون؟ امك باغاك بحال هكاك، امك عطيها 4000 ما عندهاش تسول هي في هادشي الاخر، امك راه تخانز وعاد بالها على ان مرتك اللي ما نقياش، هي ديما ديال الاسقاط. انت مهشكر وكتقول ايه كون كانت المراه مولاتيك وراه قاداتك ونقاتك، هي ما عارفاش ولدها راه كابر عندها مصوفج وباغا بنت الناس تقاد، وكون كان كون كان في نفعك وراه قاديتي عندك انت في دارك بعدا فهمتيني خالتي. خاص هاد الامور توصلكم، حيت شفتكم عداوين مترعين في فامكم، بنتي راه حقرتوها وبقيتوها ما عندها جهد وما قاداش دوي وبديتو كدويو. هاد الامور انا كندوي بلسانها، علاش؟ باش نتوما تحسوا بها وتعرفوها وتاكدوا على ان الحاجه الوحيده اللي ما مخلياهاش تقولها هي انها بنت الناس، وانه غيتخلى دار بوها ولا غتفهم غلط. مرتك ملي تقول لك راك مصنن نوض عوم، نوض حسن طوابقك، ما فيها عيب، عادي جدا فهمتيني. مرتك ملي يقول لك فمك خانز راه عطا الله فانيده سير سينيا الحك سنانك عادي، دير لهم مقاطع جافي، المهم قاد راسك، مرتك هادي. ومرتك ملي كتقول لك بحال هكا الا بغات تشوفك سيد الرجال فهمتيني. وكاين واحد الرجاله كيهضروا بزاف، سدوا فامكم. واحد دابا العيالات لاقيين واحد المشكل كبير مع واحد النوعيه ديال الرجاله كيهضروا بزاف وكيفهموا بزاف. سدوا شتو شويه، ما تجلسوا مع الناس ما تبقاوش ديروا فاهمين، راه حيت هذوك الناس عايقين بكم وواصلينهم اخباركم فهمتي، واصلينهم. ما تبقاوش ديروا فيها راكم نتوما زعما فاهمين الحياه، راه عارفين، راه الناس راه حتى حاجه ما بقات كتخبى على واحد. هما كيشوفوا فيك وانت عاد بالك، عاد باش كتزيد تمرول، عاد بالك راه كتقول شي حاجة عاجباهم. لا، هما راه كينبهروا في الكذوب ديالك، كيديروا فيك ها دخلنا عليك بالله. سبحان ربي العظيم. هما راه مرتك معاوده لامها، وامها معاوده لجارتها، وجارتها معاوده لاختك، واختك معاوده لامك، وجي دايرة بحال هكا. هو كيكذب وباز، والله الا باز قتلتينا صح. انا راه بغيت يوصلك باش تعيق. سد فمك شويه، سد فمك ملي تجلس مع الناس، سد فمك، ما تكونش عا كدبز بحال البومه. الله يرضي عليك، ما تبقاش عا كدبز، سد فمك وكبر بالناس واسكت. راه حيت اخبارهم كلها عندك، كلها شي اخبارك كلها عندهم. صافي، مزيانه القضيه، يلا الله يسهل عليكم.